طيب الله عن فاسد من الحيدر الرباعي، ونستقبل إخوة المعزين الرادود الملا علي الدراجي، فاستقبلوه بركة الصلاة على محمد وآل محمد. لمحبة محمد وآله الطاهرين، لقضاء الحوائج، لشفاء المرضى، لتوفيقنا توفيقكم، لتعجيل فرج إمام زماننا، ارفعوا أصواتكم بالصلوات بأعلى أصواتكم. أعزي إخوتي جميعا بهذا المصاب الجلل لفقد أخيهم المرحوم الشاب علي خيوان القريش رحمة الله عليه، اسمي واسم الإخوة كذلك جميعا. أعزي إخوتي في الأمين بهذا المصاب الجلل، إن شاء الله ما قصر من الحيد الحبيب وعزيزنا، وإن شاء الله أسأل الله أن أوفق لخدمتكم بهذه الدقائق الوسيط على محبة محمد وآله، ارفعوا أصواتكم بالصلوات على أصواتكم. صلي على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعافية. من يوم الرحيل سنة مرت على فراق أخيه، من يوم الرحيت علي خويا ما ساعة، ما ساعة مرتاح مهموم القلب مالوم خليت خويا عيل تكون بي وبي الصوايا، عيل تكون بي وبي الصواب، وشيل الون عنك يوم ونيت علي خويا، هم مريت على بالك ساعة الوت يا أخوي، أم تذكرتنا نصويح بك، هم مريت على بالك، على بالك، على بالك ساعة الموت، لو ملتهب مرضك خويا ظليت، يرد تقضي خور علي ابن امي، انا يرد تقضي خور الضيج الايام، من بعدك يا عاين حالي بالبيت، خذت كل شي وعفتني بلوع جفايا، انا عضيدك يا خويا علاوي والك حنيت، يا الساكن دليلي، يا الساكن دليلي، ولبت عشاي خويا، لا تقطع علي بحلم لو جيت، اش ما مرت سنين بقلب طاريك علي اخوي، وصيحا يا عزيزي علي، عنيت عاتب من على فرقاك يا زين،
وقل له يا زمان اش علي خليت العاشه والدليل تغيبه وليش الوياهم اعيش العمر وديت لا تبكي على اخوي الراح يا صاح عقب ما راح انا على اخوي يبكي عليه الاخو لو راح اخوه يروح ويا جثة بلا نعش يمشوا يا خي بدين احبابنا انزتهم للقبور وندري مالهم هالمرة جاي ابويا ناخذهم ويانا ونرد خالين يا ابويا غربة نعوفهم شنه القضية كل هذا وتقل شلونك الناس خابل يدري بحالتي ينطم علي روح اسأل الليل نامت الناس علا واخويا روح اسأل الليل نامت الناس عن عيوني هم غمضا شوي شلونك لا تقل الفاقد يعزاز روح اسأل شهيد الغاضرية المصيبة ويا التحبة وحدة فيان المصيبة ويا التحبة تروح دفان شلون قلوب عدنا وقابلية ناخذهم ويانا ونرد خالين غربا نعوفهم شنو القضية كل هذا وتقل شلونك الناس اللي يدري بحالتي ينطم علي علا وروح اسأل الليل الناميت عن عيوني مغمضة شوية روح اسأل الليل نامت الناس عن عيوني هم غمضين شوية بمقطوع لفؤاد الساعدي تعزية من أهل اليمين لإخوتها الحزن صاحب طويلة وياي للدوم وداير حول ظل بسود الهدوم خوي علا ومشيت وما قلت لفراقك يطول وتعبت السهر واحسب بالنجوم تعال الخاطر الحيل نرخ عليك تعال عيوننا ما ضاقت النوم تعال امر ولو لحظات بالباب وشوفك وجهي بي متغيرة لرسوم علي خيون تسمعني من اناديك صحت هواي بس القدر محتوم بابيات الختام تملى حسام حبيبي والوقت تطال علينا ها هلالي هلالي لعلا وتشهبت الدار بس ما حد المتعود كان يروح العلا وصويحبه هلايلي خويا تشعبت الدار
ما حد هلالي اعتبت بس غاب قلت لي يا ابوي على ونذر فراقك راقك مطول علي. أنا مضيع أنا مضيع أنا مضيع زلم عالحي هم يفرعون هواي مضي شهداء الأمين. أنا مضيع زلم عالحي هم يفرعون ويكحلون عين الحشمت حيهم لو يدرون لا يدرون لا يدرون لا يدرون أنا شمس وبي الضيم يضرون اللحود على قد عاستهم لو يدرون أنا شمس وبي الضيم يطرون اللحود على قد غيرتهم بحلم بحلم كون أحظى بيهم وافحظ من وضحكهم وسمعهم شعر ملجوم مكتوب على عازتهم مكتوب على عازتهم أنا ظليت أنا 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 ظليت بردي يا بنهر ظليت بردي يا بنهر ناشف ويترجى المطر شايخ على عيون السهر شايخ على عيون السهر شيخة السيف على النحار سولة العصة تحب عم العين تحب عم العين ونسول تبكي على البعيدين يا يابا يا ابوي يموتون مرتين المضيعين يموتون مرتين المضيعين يفهمون بس الفاقدين أنا راح أزعل عليهم بل كان يردون وأنا أضرب روح أعز من الهوى الهوى عدهم وراح أبقى أون لآخر نفس لآخر نفس لآخر نفس بالروح يا هلبة من نوين ينكسر خاطرهم ويردون ردة نفس للغرقان للغرقان شبعوني بجي شبعوني بجي ما ينشبع منهم شبعوني بجيل ما ينشبع منهم وشالوا من نذكرهم وشالوا من نذكرهم توجع نصفاح وشالوا من نذكرهم وبسلامتكم شكرا لجميع الحضور رحم الله علي خيون ورحم الله كل شهداء نسأل الله أن يكون هذا القليل خيرا وبركة بحق محمد على الحاضرين ونورا ورحمة على من اجتمعنا لأجله الفاتحة مع الصلوات